وصفتنا النهارده هي الكرواسون. عملت الكرواسون معاكم قبل كده كذا مره، بس المره دي هعمله باضافه مختلفه. زي ما احنا شايفين، بصوا طري ازاي، بس كمان مقرمش من بره. حطيت فيه اضافه جميله قوي وجديده. بصوا مورق ازاي معايا، خفيف وهش. الاضافه بتاعتي هي البقسماط. يلا نعرف عملناها ازاي من غير ما نستخدم بيض ولا اي حاجه. طريقته سهله ومقاديره موجوده في بيتك. يلا نشوف الطريقه مع بعض. اول حاجه عندي انا هستخدم مقادير البصيل اللي قدامكم دي. 3 كوبايات من الدقيق، ومعلقه كبيره من الخميره البودره، ومعلقه ونص لبن بودره، ومعلقه كبيره سكر، ومعلقه صغيره بيكنج باودر، ومعلقه صغيره ملح. عندي هنا كوبايه الا ربع من الزبادي او اللبن الرايب. لو ما عنديش ممكن احط طبعا معلقه كبيره من الخل على اللبن، هيروب على طول معايا. وربع كوبايه من الزيت، وعندي شويه ميه دافيين صغيرين ممكن الم بيهم العجينه لو احتجت. هبدأ احط في العجان كل المقادير بتاعتي. طبعا لو انا ما عنديش عجان ممكن بس الاول احط الخميره والسكر مع شويه ميه صغيرين، وهقلبهم مع بعض كده. السكر بس يدوب، لان ده هيخليني اشغل الخميره بسرعه، خصوصا لو الجو بارد طبعا. اول ما اقلبهم كده شويه بس يدوبك السكر يكون داب، هبدأ انزل باقي المقادير بكل سهوله خالص. 3 كوبايات دقيق. طبعا لو احتجت اي مواد سائله، لان ممكن طبعا نوع الدقيق بتاعي غير نوع الدقيق بتاعك، ممكن ازود شويه ميه صغيرين دافيين حبه بحبه كده. وبحط كله الملح والبيكنج باودر واللبن البودره واللبن الراي او الزبادي. طبعا الزبادي بيدي طراوه للعجينه فظيعه. واخر حاجه هي الزيت. وهبدا الم كله بالعجان مع بعضه. ضروري ان انا اعجن كويس قوي لمده 10 دقايق في العجان، او لو انا على ايديا اعجنها كويس جدا لحد تبقى زي اللبانه. هتفرق قوي معايا في الكرواسون، لانه لازم يكون مرتاح وعجينته كمان معجونه كويس. زي ما احنا شايفين كده، نسيبها تتعجن كويس قوي. ومجرد ما اتلمت معايا اشيلها كده على طول. بصوا عامله ازاي، هي بتلزق شويه بس لما تخمر هتبقى كويسه. واحطها عندي في بوله واغطيها لمده ساعه، طبعا حسب الجو عندي. لو الجو حر طبعا هخليها شويه اقل من كده، لو الجو برد ممكن اسيبها ساعه ونص كمان. بصوا العجينه عامله ازاي معايا، سوفت جدا وطريه. بس حتى لو فيها جزء بيلزق مفيش مشكله، ما تزودوش دقيق خالص لان المقادير مظبوطه على كده. هغطيها دلوقتي كويس قوي بلاستيك راب او بفوطه نظيفه. وبعد ما خمرت عندي كده بعد ساعه، هبدا ان انا اعجنها كمان كده، او اديها كمان ضغطتين بايديا على الرخامه وعلى ترابيزه المطبخ. وده هيدي العجينه فرصه انها كمان تبقى مريحه. بعد كده هسيبها 10 دقايق واروح اقسمها نصين. وده عندي هنا شويه من البقسماط اللي بعمل بيه البانيه، وعليه بابريكا، وعليه رشه من الفلفل الاسمر وشويه ملح. وهنا عندي لبنه او جبنه عليها، برضو عندي فلفل الوان وزعتر. وهنا شويه لبن صغيرين تقريبا ربع كوبايه. هبدا اجهز العجينه معايا. طبعا الخلطه بتاعت البقسماط دي بقسماط عادي جدا اللي بعمل بيه البانيه، يعني فينو نشفته وسبته كده في الفرن، او حتى سبته بره لحد ما نشف خالص، بعدين ضربته في الكبه بقى ناعم كده زي ما احنا شايفين. بعد كده هعمله بالمنخل عادي جدا، واحط عليه بقى شويه توم بودره عشان يدي طعم حلو. لو مش حابين ممكن نحط بس شويه البابريكا عشان يدي لون حلو، وشويه الفلفل الاسمر. هبدا اقسم عندي كده زي ما احنا شايفين مع بعض الكرواسون دواير رفيعه عشان انا عايزاه صغير ميني. وبعد كده هعمل فتحات صغيره قوي من الحرف اللي فوق عشان اعرف اقفلها. بصوا العجينه مرتاحه خالص معايا، مجرد ما هشدها مش هتقطع معايا، عشان انا عملتها كذا مره او عجنتها كذا مره. هلف كده بالراحه وابدا ان انا اشدها عشان تبقى عامله ورقات كبيره معايا. وادي شكل الكرواسون معايا اهو، واسيبه في الصاج. طبعا انا في الفتره دي انا بدات اسخن الفرن، عايزه الفرن عندي سخن تقريبا على درجه حراره 180 ل 200. وهبدا ان انا امسحه كده بفرشه فيها لبن من غير بيض خالص. هو ده اللي هيخليه مقرمش من بره وفي نفس الوقت طري وهش من جوه. في المرحله دي انا بسيبه تاني 10 دقايق يخمر، او اغطيه تاني قبل ما ادخله الفرن. اسيبه 10 دقايق وبعدين اروح عاملاه باللبن كده زي ما احنا شايفين. بسيط قوي، وحتى الناس اللي مش بتحب تعمل ببيض الموضوع ده هيعجبها قوي، وكمان طعمه حلو مختلف، فكره جديده. طبعا ممكن تزودي اي حاجه على البقسماط اللي احنا عاملينه، ممكن تحطي بدل البابريكا زعتر، ممكن تحطي سمسم، اللي انتوا حابينه.
بس انا عجبني قوي طعم البقسماط كده وبالبابريكا. لو عندي بابريكا مدخنه كمان هتبقى حلوه قوي. بعد ما اعمله كده بالبقسماط اسيبه كمان 10 دقايق وبعدين ابدا ادخله الفرن. فرن سخنه على درجه حراره 200 زي ما قلنا او 180، تكون سخنه قوي. بعد كده ادخل فيها الكرواسون وربع ساعه بالظبط بلاقيه احمر كده، طلعه على طول عشان ما ينشفش معايا. انا عايزاه يفضل طري بس بياخد القرمشه دي من البقسماط من بره. وزي ما احنا شايفين كده وصفه جميله وتجنن، ممكن تحشوها اي حاجه تعجبكم. يا رب تكون الوصفه عجبتكم، ما تنسوش اللايك والشير، واستنوا وصفات جديده معايا على قناتي. يا رب تكون الوصفه عجبتكم، جربوها وقولوا لي ايه رايكم.